السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى انكم تكونوا على خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا العصير المنعش اللي كيجي غزال بزاف. عندي هنايا جوج تفاحات متوسطين، كاس الا ربع ديال السكر سنيده وواحد الحامضه. كنوضعوا سنيده في واحد ال bol، من بعد كنحكوا الحامضه وكنضيفوا واحد ال vanille وكنحكوا مزيان مزيان هذا العصير ما بين صباعنا حتى كتخرج لينا داك الزيت الطيارة ديال الحامض. من بعد كنقطعوا الحامض طرفات صغارين وكنحيدوا ديك الجلدة البيضاء اللي كتمر لينا العصير. كنقطعوا كذلك التفاح بالقشره، كنحيدوا غير القلب. من بعد كنخلطوا مزيان مزيان نوضعوا هاد المكونات في الخلاط الكهربائي مع واحد الكويس كبير ديال الماء، بالنسبة لما يكون بارد صافي. من بعد كنصفيوه الصفايه وحنا كنضيفوا الماء يعني الكافي، يعني الكثافة حنا كنختاروا الكثافة اللي بغينا. انا تقريبا حطيت هنايا يترو ديال الماء، جاني هو هذاك، وانتم كيبقى لكم الاختيار اما تزيدوا اما تنقصوا. وها هو العصير ديالنا كيجي منعش، كيجي غزال بزاف. نتمنى انكم تجربوه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.